3. Hi guys، كيفكن؟ طبعا تتذكر ذاك الفيديو كان تقريبا ساعة. Sorry، وزي ما حكيت لكم 50 مرة يعني حكيت انه كملوه اليوم الثاني او يعني زي ما بدكم، فعشان هيك يعني عشان ما حدا يجي يحكي لي فيديو نص ساعة وصار شو وهيك. يعني في فيديوهات ساعتين، في فيديوهات 44 يعني ساعة، فعشان هيك يعني. المهم هذا والله مش ذاكرة هذا الجزء الرابع ولا الثالث. طبعا أنا طلعت فأكيد بيرجعوني من البداية، فهالمرة ما راح أقطع الفيديو ولا مرة. بداية تبشر بالخير، متنا. Okay، راح أحاول أختصر وأرجع 3. احنا كنا ب9، ضلنا واحدة بس، ما بقدر أفوت، هدول كلهم مسكرات، ما في غير 2 و3 مفتوحين، عرفتوا؟ بس يعني فكرة ها يعني ليش مثلا اجيت هون، ليه ما كملت؟ عشان احاول اختصر يعني. نفسي اعرف هون الرسم هدول كيف طلعوا على بعض. Okay sorry، صابتني حزوقة. اوه. Hello. Okay، في ايه يا جماعة؟ بحب على فكرة بتقدروا تصيروا ابو راس، بس نوصل على 10 بحكي لكم كيف. Okay، هو هون انا راح كده واروح كده، بدك تيجي مع السلامة. طيب يوم ما فكرته بقدر يفوت. تمام، هون ولا اشي، حاسة اني راح اموت يعني، بس طبعا يعني اختكم الحريفة، لا والله مش حريفة، خلاص خلاص sorry sorry sorry. Okay مش sorry. Okay على فكرة اذا بدكم تكونوا اسهل نطوا فوق الراس. يما كنت راح اموت. Okay راح اسكت عشان اركز هدول كم مرحلة. Okay hi. Okay ما تحاولوش، تعالوا تعالوا نجننهم شوي، للأسف تزهقوا. تراني بحبكم. Okay والله أحبهم. على فكرة فيديوهاتي راح أكون مسويتهم سريعين كثير، عرفتوا؟ عشان صوتي ما بحبه يبين يعني. صح من أول فيديو كان مبين عادي، بس هيك يعني، لأنه عندي الكاميرا بتفوت ظلام، أي صوت بالعالم. Okay خلينا نسكت أحسن عشانكم وعشاني، عشان نعدي. الله، وصلنا على 4. على فكرة حاليا ما راح أقطع ولا 5 ثواني ولا حتى ثانيتين، عرفتوا؟ يعني باختصار، بس إذا نهيت الفيديو ما لا يا ريتني ما حكيتش مع السلامة، يا ريت. Okay ولو اجيت هون انتوا رح تحكوا مفتوح، لا بنرجع على نفس الاشي، 1 2 3 4. عرفتوا؟ مع السلامة. Okay 50 واحد فوق بعض حرفيا، هما 4 بس. ربنا يرحمنا. بس يعني لازم نعديها بسرعة عشان عادي. خلوا إنسان يمر، لا لا مش إنسان يمر، راس يمر. Okay sorry، أنا بحبكم والله. يما. لا شكله بنضل ساعتين. حليم سليم. okay. Guys، شفتوا بيسان أغنيتها الجديدة؟ حفظتها من أول يوم تبعتها علينا تاع كرمازات، جنن حرفيا. صراحة أنا بحبها. في ناس ما حبوها، في ناس حبوها، بس أنا من اللي حبوا الأغنية. فهمتوا علي؟ لا لا، أنا كارهين الأغنية صراحة. okay بمزح. وكمان بيسان خطبت، يعني نارين بيوتي وبيسان لما خطبوا اتفاجأت. بيسان اللي سنتين وأكثر بحضرها، ما أكون عارفة إنها خطبت، بس لو خطبت أنا كان أحسن نترك بعض عشان قصة البيت. okay وقت في حدا بعتي، بدي أشوف مين. اخرجي نلعب. okay وقت بشطب كل اشي صلني. ما اقدر اصور فيديو. okay نكمل بسرعة المقاطعة. يعني انا اصلا ناسي شو كنت بحكي. هم فاكريني بنت لاني انا عن جد بنت، بس يعني من skin المفروض يفكرني ولد والله. يعني بستغرب مني بعرف اني بنت. يعني مش ما حكيت لهم مثلا اني بنت، وبعمري ما كنت معهم اني بنت، فبستغربهم بستغربهم بستغربهم قصدي. Bye bye. Okay وصلنا على 5 واللي هي اسهل اشي. طبعا هلا بضل احكي اسهل اشي هيك، وبالنهاية بتطلع اصعب اشي. والله راح تكون سهلة، بس خلينا نحكي صعبة عشان تكون سهلة. Okay هي اصعب اشي. لا صح، يعني هو القدر بتغير اذا دعينا، فانا حدين هتكون سهلة. ليه بتلحقوني؟ طب ما انا بحبكم. لا وين بروح؟ صحيح من هون. لا لا اهم اشي. Okay طبعا زي ما انتم عارفين من وين رح اعدي. كان من من هاي الجهة، لا من من هون، من هون. لا مش okay رح نجرب. نسكر من هون وين. Okay دايما نيجي من هون. Okay guys، ايش رايكم نكمل كل اللعبة؟ يعني نكمل اللعبة يعني تا نوصل على رقم 8. اشيل هيك الكاميرا. طبعا هون حطيت لكم الخدعة، واللي ما حضر الجزء الأول الثاني الثالث والله أعلم هذا الرابع ولا الخامس. إيش إنه هاي خدعة، وتعالوا على هون عشان هاي تشوفوا، عشان هيك. Okay حاليا رح ندخل، ضل كم عشان نصير 8؟ Okay ضل ما بين هو هذا و7 سيرفرين. Okay sorry، جولتين مرحلتين. Okay نيجي من هون. Okay في هون باب وهناك باب، بس انا باجي من هون. اكتشاف عظيم. لا ما شاء الله، خلينا على هذا لانه انا متعودة على هذا. ايه الغباء؟ لا هو مش غباء، هو غبائي انا، لانه ما فيش حد. ال map سهل كثير، يعني مش ال map لو تلعبوه كثير. انا شخصيا يعني بحبه، الي فترة هيك كثير كثير بلعبه كثير يعني إذا حدا بطلعني من ال map بحكي له ادخلي map ثاني، بحكي له لا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا والله إني شكلي راح أكرهها لما أحكي بحب هذا ال map أو إشي، هذا هو اللي بيصير، هو هذا الإشي عرفته. أبو راس بحكي لي ها، هو المشكلة مش أبو راس، هو أبو حمرة، يعني إيه الحمرة دي؟ لا وردية يعني أحم. okay خلينا نعدي سلامة بسكوت. okay هنا كمان في خدعة، فلازم انه انا انتبه. ضل حاليا مرحلة 8 كثير صعبة. اللي بتذكر الجزء الثاني أو الثالث تذكرها، وهاي أصعب يعني، هاي بداية. وفي مرحلة علقت فيها صراحة كانت صعبة. وعلى فكرة أنا بحكي هذا الكلام يعني للي ما حضر الجزء الأول والثاني والثالث. wait إذا هم 3 أجزاء أنا صورت، يعني هذا الرابع. لا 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 يما راح أموت، بس جيت وري نطة نطوطة، لا نطة ولا نطوطة ولا بطوطة. okay أنا نفسي أعرف هذول اللي بيسموا حالهم ب Roblox بطة بطوطة هيك، ايش وضعهم بالضبط؟ عن جد ايش وضعهم يعني؟ وهذول اسمهم نور، الصراحة بستغربهم يعني، الاسم عادي يعني حتى لما okay يعني كثير منتشر هيدا الاسم. okay لا لا كان المفروض العكس شوي. نرجع هون، كنا بالنط ندخل، فهمتوا كيف؟ هسه بوريكم. بس احنا بنيجي هيك، اوه ما زبطتش. okay انتظركم في الجزء الخامس. bye.